ضميرها من جوا مات، بيكون الإحساس بالكرامة ميت، بكون الشعور بالوطنية انتهى. وهيك اليهود راح تسيطر علينا، إما تكون محايد وإما تكون جاسوس، وانت وضميرك ويقبل. راح يشتروا كرامة، ناس كثير بدها كرامة. يا شعب، يا شعب، يا حر. بنحكي على الشعوب العربية، بنحكي مصر ما وقفتش معنا، تونس ما وقفتش معنا، تجار رام الله، تجار رام الله مش واقفين معنا. تجار رام الله عندهم انه البيع اليوم احسن من دم الشهيد. تجار رام الله بتعتبر انه بيعة اليوم احسن ما تتضامن مع الاسرى. كل واحد يحرك شعوره من جوا، يدغدغ ضميره، يتذكر انه في حس وطني ولا لا. لما صارت انتخابات المحل هذا حط كاربة لحماس على الاخر، تضامن مع حماس. بتامل يتضامنوا مع الشهداء والجرحى، يتضامنوا مع الاسرى ويسكروا. الكريسماس ابدا من دم الشهداء. بجوز من جوا الكريسماس ابدا يحكي مع ضميره، بجوز صحي تركناه مع ضميره. اذا فكر انه موضوع الاسرى مش دائما الاسير واختها، بجوز يقول هاي قضيتي وتسكر. كل الضفة الغربية سكرت. باريس الشرق الاوسط، رام الله. باريس الشرق الاوسط. هاي عرين الاسد ابو الشرق. هاي هيك كانت، هيك كانت رام الله الوحيدة اللي تفتح بالضفة الغربية. بيعوا، بجوز تستغنوا اليوم، بجوز تبني برج. ولا واحد فيكم يتخيل ان قصة الشهيد قصة ابن إله. بس ان شاء الله يا رب كل واحد بضل فاتح يجرب هالاشي وموت ابنه قتيل مش شهيد، لان خسارة في الشهادة. وعيب عيب يا تجار، عيب عيب يا تجار، عيب عيب يا تجار، عيب عيب يا تجار. بعتوا الشهداء بالدولار، بعتوا الشهداء بالدولار، بعتوا الشهداء بالدولار، بعتوا الشهداء بالدولار. عيب عيب يا تجار، عيب عيب يا تجار. بعتوا الأسرى بالدولار، بعتوا الأسرى بالدولار، بعتوا الأسرى بالدولار، بعتوا الأسرى بالدولار. الأسرى قضية شعب، وقضية الشهداء قضية شعب. كل صاحب محل يعتبر الشهيد ابنه راح يسكر 3 ايام مش يوم واحد. ان شاء الله اللي ما بسكر بموت وابنه. الله. خليه يجرب الاحساس. لما بموت ابن إله بيعرف شو كان معناه إنه شو بنحكي. كل صاحب محل يعتبر الشهيد ابنه راح يسكر 3 ايام مش يوم واحد. الأسرى انسجنوا عشاننا وعشانكم، عشاننا، عشان يتحرر وطن، وعشان اللي فاتحين يشتروا لهم كرامة، لأنه ناقص عليهم كرامة كثير. كل واحد يقعد مع ذاته ومع ضميره ويتذكر إنه في وطن وفي أسرى وفي شهداء. لو كل واحد فيكم حسب إنه قضية الأسرى والشهداء قضية إله بسكر، وهلا كل واحد ما بسكر بتكون ناقصته كرامة، بكون عايش مرحلة خنوع، مرحلة خنوع مش راح يوصلها. وإن شاء الله بموت له ابن وإحنا راح نطلع نعزي، بس مشان نشعره إنه كيف كان شعور أهل الأسرى وأهل الشهداء، لأن لو في عندهم شعور.